عسلامة ومرحبا بكم في الفيديو هذايا باش نصلحوا ال erreur كي نتابيو ال OpenSSL تطلع لنا اللي ال commande هذيا n'est pas reconnue من ال système تاعنا. donc كيفاش باش نعملوا؟ عندنا donc un exécutable باش نصبوه، voilà، نخليه لكم ديما في ال description. نعملوا next، ولكن لهنا نكوشيو l'option binary. voilà، نعملوا next. voilà، توا نمشيو ل les variables d'environnement تاعنا، لكن قبل ما نمشيو لل variables خلينا ناخذوا ال chemin تاع ال binary اللي عملنا لها installation توا. donc نعملوا OpenSSL، نعملوا ouvrir l'emplacement، voilà، ونمشيو لل bin، ناخذوا ال chemin هذايا copier. voilà، توا نمشيو نحلو ال variables d'environnement نتاعنا، path، نعملو nouveau ونعملو coller لل chemin هذايا، نعملو OK. voilà، وتوا نعاودو redémarrer ال CMD نتاعنا. donc نعاودو redémarrer، نجم حتى نزيدها en mode administrateur، ما يقلقش. donc نعمل OpenSSL، وتوا ال commande نتاعنا يعرفها ال système نتاعنا ونجمو نكزيكوتيو les commandes اللي نحبوا عليهم. نتمنى انه ال erreur نتاعكم اتحلت، وراكم في فيديو جاي ان شاء الله. بسلامه.